اللي ما جربتش الطريقة هذه تاع اليوم تاع السلق غادي تراطي بزاف وغادي تندم. الطريقة جد سهلة وبسيطة، والبنه ما نقول لكمش عليها، ويطيب لكم ليه ليه ويوالم هذا الوقت تاع البرد. شوفوا la vidéo من الاول حتى التالي، وغادي الوصفة غادي كي ديروها وتاكلوها غادي ترحموا لي الوالدين. نبدو على بركة الله، بسم الله. في الوصفة جبت هنا طاجين ولا la cocotte، حطيت واحد شوية تاع السمن، الا كان عندك، ما كانش عندك عوضيه بالمارغرين، ودرت شوية زيت وغادي ندوب داك السمن. بعد اللي داب لي داك السمن شوية ماشي كاع، حطيت جبت هنايا واحد الصدر تاع الدجاج ماشي بزاف. انت كان عندك فخد، كان عندك des cubes تاع الدجاج كيما هكذا ولا ديريهم، ويجي حتى بالغلمي، بصح الدجاج يطيب لك ليه ليه ما يطولكش. حطي هذاك السمن كيما راك تشوفي فوق الدجاج تاعك هكا بيجيكم بنين ويجيكم محمر. هنا مازلت ما درت والو، لا ملح لا حاجة لا والو، غير الزيت والسمن. وغادي نقلي هذاك الصدر تاع الدجاج تاعي. هنايا نقلبه على الجهة الزوجة باش يتحمر لي، ماشي يتحمر، غير كيما نقولوا ينقلى في هذاك الزيت ولا كما قلت لبناتي والسمن. هنايا نجيب الخضرة اللي مقطعتها. عندي هنا حبه تاع بصل، حبه بصل كما نقولوا معتبره مليحة، قطعتها رقيقه رقيق. زدت هنايا زوج حبات زروديه متوسطين الحجم، زدت هنايا حبيبه تاع لفت بيضة، وزدت حبه تاع بطاطا كما راكم تشاهدوا، وزدت شوية تاع كرافس قطعته كاع رقيق رقيق كيما هكذا، وحطيتهم كاع مع بعض كي راكم تشوفوا. ما كيما نقولوا ما حطيتش كل وحده وحدها، خلطهم مع داك اللحم وخليتهم يتقلوا لي شوية في السمن باش البنه راهي هنايا. هنا كي تبقي تحركي في هاد المكونات تاعك غادي كاع ينجانسوا مع بعضهم ويعطوك ديك البنه الشابة. هنا بعد ما نقلوهم وكل شيء، انا هنايا درت حبه طوماطيس مصوره كيما هكذا باش من بعد نقلعها ما نحتاجهاش، غادي باش ندي العصاره تاعها فقط. نخلط هذيك الخضرة تاعي كيما هكذا باش كيما نقولوا تتقلى لي في داك الزيت والسمن مع داك اللحم، واللحم تاني يعطيني البنون تاعه، ونبقى نحرك على هذا الشكل كيما هكا. هنا نزيد لها هذه الاضافة، عندي الثوم هنايا، هذا تاع les cubes كيما هكذا، درت وحده فقط، والملح ما نكتروش، غادي نطيبوا السلق والسلق فيه الملوحه. جبت هنايا هذاك معجون البابريكا، عفوا معجون الفلفله حمراء، او اللي كيما نقولوا دبس فلفله حمراء، يجي بنين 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 في المأكولات تاعكم. حطيت بابريكا حمراء fumée مدخنه، اللي عندها ديرها، اللي ما عندهاش دير العادية. وجبت شوية تاع طوماطيس، غير واحد المغرف صغيرة concentré تاع البواطه، مع هذيك الحبة غادي تجيني هذيك هي سوا سوا. نخلط كاع المكونات تاوعي كيما هكذا وندخلهم في بعضهم باش يتجانسوا لي ويعطوني النكهة اللي راني باغيتها. خلطيهم غاية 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 حتى كيما نقولوا يتخلطوا مليح، ما تعجليش عليهم. من بعد جيبي les épices تاوعك اللي هما فلفل اسود، درت شوية ما كتروش، ونديرو شوية تاع الزنجبيل تاني ما نكتروش باش ما تجيناش les épices قوية في الطبق تاعنا تاع اليوم، والكركم باش يعطيني اللون، وتاني تعرفوا الكركم مليح في المأكولات تاعنا، شوية زريعه قزبر وشوية تاع كروية. هادو هما les épices اللي غادي نديروهم. كيما نقولوا نخليهم كيما هكا باش يتقلوا لي، ومن بعد ندخلهم في ديك الخضرة مليح وداك اللحم، باش علاش كي تحركي les épices تاوعك باش ما ينحرقولكش تاني. تكوني منقصه النار، نسيت ما قلتها لكمش، تكوني منقصه النار على الطاجين تاعك ودايره لها هذيك البلاكه اللي تجي من تحت، ولا كان فيه la plaque معليش هنايا، وخلطي هاد المكونات كاع مع بعض غير بشوية بالمغرف، وخلطيهم حتى يتجانسوا لك كاع المكونات باش تعطيك البنون في هذا الطبق تاعك تاع اليوم. غير جربيه ما غاديش تندمي بنتي، يجي من اروع ما يكون. بعد اللي قلينا الطاجين تاعنا غاية غاية غاية، نجيب هنايا الماء مغلي. كما تعرفوا الطاجين تاع الطين عمرنا ما نمرقوه بالماء بارد، sauf لا كنا درنا بارد في بارد نمرقوه، بصح الا كنا قلينا كيما هكا ولا الطاجين تاعنا ولا القدرة دائما نديروا لها ماء مغلي. انا كنت موجداته مرقته بهذا الشكل كيما هكا، مكوناتنا درناهم كاع، وغادي هنايا دروك نبلع عليه ونخليه يطيب. الطاجين تاعنا راهو جد، الخضرة هذيك طابت، اللحم طابلنا. هنايا نرفدو ديك الحبة تاع الطوماطيس اللي قلت لكم خلوها هكذا كينيا مصوره باش نعصروها كاع من هذيك العصاره تاعها. نحتاجو غير العصاره وهذيك نقلعوها على جهه. من بعد نروح هنايا هذاك اللحم درنا كيما شفتوا، درنا هذاك الصدر ماشي بزاف، نفتوه بالفرشيطه والمغرفه هكذا اي باش يزيد يعطينا بنه للطاجين تاعنا تاع اليوم. نفتوه كيما هكا بناتي وخواتاتي، وغادي نكملوا مع بعض. بناتي هنا وخواتاتي نروحو نجيبو السلق. الطاجين تاعنا طاجين السلق اليوم بالمرقه، البنه خرافية وما نقول لكمش عليه حتى تجربوه. نجيب هنايا حوالي ربطه ماشي بزاف، وانتم تبغوا تكثروا كثروا. انا درت واحد الربطه، جبتها نقيتها قطعتها تقطيع ماشي رقيق رقيق تاع المقله ولا تاع التوفر، شوية يكون مرفد باش يجي كي ترفدي تعرفي بلي تاكلي في السلق. هنايا وفوته في هذيك تاع كيما نقولوا الصفايه تاع السلاطه، نفضته مليح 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 من الماء، خاطش هو يطلق الماء باش ما يجيكمش مية بزاف. علاش قلت لكم في اول فيديو ما نكثروش الماء، عينك هي ميزانك. حطيت زوج فصوص تاع الثوم هنايا غادي يطيبوا لي كيما هكذا، ومن بعد نكرازيهم فيه باش يعطيني goût شباب. ودرت هنايا مرق دجاج وحده باش البنون يجيني شباب بزاف، ونحطه كيما هكا نغطيه ونخليه يطيب. هنايا الطاجين تاعي راهو جد بناتي وخواتاتي، غادي ندير له اللمسة الاخيرة اللي هي شوية قزبر وشوية معدنوس، قطعتهم غاية رقاق بزاف. ومن بعد نجيب له واحد الرشه خفيفة تاع كمون، الكمون اجباري للوصفه نتاعنا باش يجيني بنين بزاف، ويجي خير من المقلي، يجي خير من الفاير، يجي من اروع ما يكون. هاد الوصفة امي الله يرحمها كانت ديرها لنا، عزوجي كانت ديرها لنا، شابه بزاف وتوالم هاد البرد، يجي خاطر غير خلوه يطيب على خاطره وما تكثروا لهش الماء. نتمنى طريقتي اليوم تعجبكم وتجربوها بناتي خواتاتي، وتقولوا لي كيفاش جاتكم في les commentaires. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في وصفه اخرى ان شاء الله.